بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ومرحبا بجميع من التحق بقناة بيبا بيباتو. حبيباتي، اليوم جبت لكم وصفة poisson dorade او سمكة الدوراد. Vraiment جات بزاف بنينه بهاد التتبيله اللي موالفه نحضرها معاكم في الاسماك تاعي، اللي تجي اكثر من رائعه. Vraiment une marinade بزاف بنينه، غير ما تراطوهاش. و franchement حضروها في الاسماك تاعكم، خاصة كي تكون au four، والله غير ما راكوش رايحين تشبعوا كامل من هذاك le poisson ديالكم. كيما رافقت le poisson تاعي بهاد les légumes aussi اللي درت لهم la même marinade اللي حضرتها في هاد le poisson، وايضا طابو كامل في le four. Voilà، كيما العادة والعوايد، بلا ما ننساو la soupe تاعي اللي ما تخطينيش، اللي نحبها بزاف، soupe de légumes. يعني حضرتها عده مرات معاكم في القناة ديالي. حبيباتي، هذه الوصفة الصحية والمفيده للجسم ديالنا غير ما تراطيوهاش. قعدوا شاهدوا الفيديو للاخير وما تبعدوش، ودوك نوري لكم le poisson كيفاش يجي طايب من الداخل. صدقوني غير بنه ولا اروع. شوفوا جا بسم الله ما شاء الله. اذا حبيباتي، على هذا المشهد الرائع، واللي شهيتها نقولها شهيتك في الجنة ونعيمها. حبيباتي، يلا نبداو على بركة الله في التحضير. بسم الله. Pour la marinade واش نحتاج؟ عندي خليط من المعدنوس والحشيش تاع الشربه، عندي نص راس توم يعني متوسط الحجم او 5 فصوص توم متوسطة الحجم، عندي كمية من الملح، وايضا 3 ملاعق اكل من زيت الزيتون او 3 cuillères à soupe de huile d'olive. Pour les épices او التوابل، ندير كمية من الفلفل الأسود، وندير أيضا كمية معتبرة ومليحة من الكمون. Voilà، لأنه كما نعرفوا les poissons en général يحبوا بزاف هاد التابل تاع الكمون. Voilà، بلا ما ننساو التابلين اللي ما يخطونيش كامل، اللي هما الكركم والزنجبيل. هنا درت رشه مليحة تاع الزعتره. وهنا حبيباتي حنضيف ملعقة صغيرة تاع الهريسة، هذه اختيارية، لكن انا الهريسة تاعي بزاف بنينة في الطياب، يعني كي نديرها في الماكلة، كي ندوزنها ولا كي نطيب بها، تجي بزاف بنينة. هنا ضفت عصرة صغيرة تاع القارص او الليمون، حوالي ملعقتين اكل هكذاك. Voilà، نخلط جيدا la marinade ديالي ونروحو نشوفو ال poisson dorade تاعي، بالنسبة اللي ما يعرفوش هاد النوع من الاسماك. Voilà، هنايا ال poisson تاعي بعد ما نقيت كامل la dorade bien، وهنا فتحتها، درت لها كامل هاد الفتحات باش ندخل فيهم مليح تتبيله ويجي le poisson تاعي بنين. وهنا حبيباتي، بعد ما نقيتو مليح وقطرتو et tout، دوكا نروحو نديرو له تتبيله. بسم الله، خديت un plat يروح لل four. Voilà، خدوا اي plat ولا تحبوا سنيوه، كيما تحبوا. نحط فيهم le poisson تاعي ونبدا ندخل كامل في هذوك الفتحات اللي درتهم la marinade. Voilà، بالطريقة اللي راكو تشوفوا فيها، خاصة حبيباتي المبتدئات، تشوفوا مليح هاد la façon بالتفصيل باش تتعلموا تحضروه. يعني هنا حندير نفس الشيء حتى السمكة الثانية. وفي هذه الأثناء حبيباتي نكون شعلت ال four ديالي على 180 درجة. Voilà، شعلو من التحت ونخليه يسخن ما بيت نحضر كامل هاد le plat تاعي اللي يروح لل four تاع le poisson et les légumes او السمك مع الخضر. هنا بسم الله ناخد les légumes ديالي. اول حاجة ناخد البطاطا. Voilà، انا عندي هنا حبيبه بطاطا قطعتها هكذايا en rondelles او الى دوائر، تحبوا تقطعوها مكعبات كيما تحبوا، mais هي في كي يكونوا اطباق تاع الاسماك نقطعوها بهاد الطريقة. Voilà، دوك بعد ما نستف كامل البطاطا نروحو نديرو بقية الخضر. هنايا انايا حنزيد ندير دوكا la tomate او الطماطم. خديت تاني حبه تاع طوماطيش عادي، قطعتها ايضا الى دوائر، ونخليها في هذيك التتبيله، نخلطها مليح باش تاخذ كمية مليحة من هذيك la marinade. Voilà، هي لو كان كي يكون عندكم خير un plat شوية كبير باش الخضرة تاعكم كامل تستفوها مليح. هنايا تاني خديت حبه بصل كبيرة او خذوا زوج حبات صغار ولا متوسط الحجم، يعني البصل ديروا كمية مليحة parce que البصل يجي بزاف بنين كي يطيب في ال four ويكون متبل بهاد la marinade، يجي صراحة غير ولا اروع، ما تشبعوش كامل منه. هنا voilà نستف bien البصل تاعي un peu partout. كيما نعرفوا البصل يعني يطلق الماء في ال four، تما presque ما نديروش بزاف الماء، شوفوا كمية قليله. هنا شوفوا حبيباتي درت حتى الفلفل الاحمر والاخضر الحلو. هنا دوكا c'est bon، le plat تاعي راح واجد. Alors ناخد papier cuisson او ورق الطهي باش نغلف مليح le plat اللي يروح لل four ديالي. شوفوا حبيباتي نغطيه هكذا بال papier cuisson ونزيد نغطيه بورق الالومنيوم. ومن بعد كي يطيب le poisson تاعي وكي يطيب حتى الخضرة تاني نحي ال papier aluminium ونحي ال papier cuisson ونحمرو من الفوق. هنا حبيباتي مدة الطهي خدالي حوالي 45 دقيقة، voilà environ 45 minutes، كل وحدة والفرن ديالها. دوك هنا حبيباتي نديرو يطيب ونشوفو الطبق تاعنا فيما بعد ما نخرجو من ال four. حبيباتي شوفوا le poisson تاعي والخضره تاعي كيفاش تحمروا في ال four، واش نقول لكم جاء طبق ولا اروع. بدون اطاله يلا نشوفوه مع بعض فوق طاولة التقديم، بقاو معايا وما تبعدوش. حبيباتي هذه هي الوصفة تاعي اللي حضرناها مع بعض لنهار اليوم، كان هذا هو العشاء تاعي الحمد لله، اللهم أدمها نعمة واحفظها من الزوال. نتمنى ان شاء الله ان وصفتي لنهار اليوم نالت اعجابكم ورضاكم. ما تنسونيش ب j'aime، تعليق، واللي زارتني اول مرة مرحبا بك حبيبتي في قناة بيبا بيباتو. ما تنسوش تضغطوا على زر الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. إذا حبيباتي بهذا لحقنا نهاية الوصفة تاعنا ونهاية الفيديو تاعنا، ما بقى لي غير نقول لكم ما تنسونيش دعموا القناة تاعي ونخليكم رابط حساباتي على الفيسبوك الصفحة تاعي والمجموعة تاعي، وحتى ايضا حسابي على الانستغرام في صندوق الوصف او في la barre description. اللي ما يعرفوش روابط وين يلقاوهم يضغطوا على العنوان تلقاوهم كامل en bas او في الاسفل. اذا ما بقى لي غير نقول لكم الى فيديو اخر او وصفه اخرى. تهلاو في صحيحتكم، رويحتكم، والديكم، وليداتكم، الناس اللي تحبوهم ويحبوكم. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.